بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات أصل الطعام. النهاردة إن شاء الله هنقدم فيديو تنظيف إزاي ننظف المكنسة الكهرباء. أنا عندي مكنسة كهرباء طبعا، بس هي موديل قديم شوية، يا ناشونال 1200، يعني هي تقريبا ليها 20 سنة عندي، فطبعا موديل قديم شوية، بس ما شاء الله طبعا شغالة زي الفل، بسم الله ما شاء الله، لأن الواحد الحمد لله بقدر الإمكان بيحافظ على الحاجة. النهاردة هناخد أول حاجة إزاي أنظف الكيس بتاع المكنسة بطريقة ما تبهدليش الدنيا وبطريقة تخليه نضيف. يعني انت لو عملت القصة دي مرة في الشهر هتلاقي ان الكيس بتاعك هيبقى نضيف وزي الفل، بسم الله ما شاء الله. نسمي بالرحمن وهنشوف هنعمل ايه. عملتها، انا جبت ورق الجورنال فردتها على الارض وجبت كيس من اكياس الزبالة. بعد كده فتحت المكنسة، طبعا انا خليت الكيس مليان شويه او فيه نسبه تراب. هبتدي اخد الكيس احطه، كيس المكنسه احطه في الكيس الاسود بالشكل ده على اساس ما املاش الدنيا تراب. بعد كده هبتدي اخد من تحت، هقلب الكيس بالشكل ده على اساس ما يبقاش عندي اي تراب يملى الدنيا. وبعد كده هفك اللي هو الجزء اللي بيربط عند الكيس بالشكل ده. بعد كده همسك الكيس ارفعه كده لفوق وافضي عندي الكيس بالشكل ده. طبعا انا عندي التراب لازم نسبة بسيطة كده، انا بقدر الامكان مش هخلي فيه تراب يطلع. بعد ما فضيت الكيس، انا فضيته خالص كده من التراب اللي فيه، هشوف الخطوة اللي بعد كده ايه. بعد ما فضيت الكيس كده بالشكل ده مباشرة كده، مش هنفض ولا هعمل اي حاجة، هاخده في الجردل اللي بتمسحي فيه او اي علبة عندك او اي حاجة يعني ايه بتمسحي فيها، وتحطيه مباشرة في المية بدون اي اضافات، يعني مية سادة كده، بس على اساس ان انا اضمن ان مفيش تراب عندي. هاخده كده واقلبه بالشكل ده. طبعا هو فيه كمية تراب، وهبتدي اجيب اي فرشة او اي ليفة. دي المرة الاولى ان انا هبتدي انزل باقي التراب اللي في الكيس. معلش هو فيه كمية تراب، انا خليته على اساس ايه، نبين ازاي لما يكون فيه كمية ازاي نتخلص منها. هنقعه كده دقيقة ولا دقيقتين، بعد كده هدعكه عادي خالص كده، وبعد كده هنشوف الخطوة اللي بعد كده ايه. بعد ما خلصت الكيس من التراب في الجردل بتاع المسح، هبتدي اضيف عليه اي مسحوق بتستعمليه وهتبتدي تدعكي فيه. والمهم تكون المية عندك جارية، يعني ما ينفعش تحطيه في مية عادية، على اساس تضمني النظافة بتاعته. تبتدي تاخديه كده حتة حتة بالشكل ده، وتنزلي كل الأتربة والأوساخ اللي في الكيس. هخلصه وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. كده زي ما احنا شايفين اهو الكيس بتاع المكنسة نضيف خالص، وزي ما بنقول لازم تكون المية جارية، يعني ما ينفعش احطه في مية كده، لأن المية الجارية هتنزل الأوساخ اللي في الكيس كلها مرة واحدة كده، وهتضمني إن الكيس مفيهوش أي أوساخ. هخلصه وبعد كده هنشره، وبعد كده يبقى ايه، ضمننا نظافة الكيس بتاعنا. زي ما احنا شايفين انا خدت كله اهو بالشكل ده. زي ما قلنا لازم تكون المية جارية اساس تنزل كل الاوساخ اهو بالشكل ده. نضيف كده كده. بعد ما اشطف الكيس هسيبه يتصفى خالص،
وبعد كده هننشره على الحبل وينشف، وبعد كده هعيد تاني احطه مرة تاني في المكنسة ونستعمله، بس هيكون طبعا اكيد نضيف وزي الفل. بكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. يا رب يكون عجبكم. اذا كان عجبكم ما تحرموناش من لايك وسبسكرايب على القناة. يا رب متعكم بألف صحة وعافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.